السيارة اللي بيجي يحطها لهون على. فالحمد لله نحن عندنا اراضي محرره على ارض الواقع في سوريا، عندنا مناطق حارم، سلقين، معارض مصريين، دركوش. فان الفخر نحن هلا نحن قمعونا باحد الفنادق ولغونا اجتماعنا. ليش نحن ما نكون نحن مرفوعين الراس ونحن بنحمي، قادرين نحمي اكبر مؤتمر في اي منطقة بتصير، ونحن نرعاه كوننا نحن على ارض الواقع، ويصير مؤتمرنا داخل ارضنا. اصلا لما المؤتمر بيصير بداخل ارض سوريا فهو ذل النظام، ذل لكل انسان مشان مع النظام. انا كلامك انت، انا اخذت من كلامك وليس كلام مني انا، يعني انا بكلام اللي تحدثته اخذت منه. فانا هذا رايي، ويمكن كل العالم، كل الاشخاص هون الكبير والصغير يمكن يأيدني في هالفكرة هاي. نحن عندنا الفخر لما نحن عندنا الفخر لما بنعمل مؤتمر في ارضنا، في اراضي المحررة اللي نحن دفعنا ثمنها شهداء. نحن ثمن، ما في قائد كتيبة هون او مجموعة او ثورجي لما دفع ثمن دم لتحرير هالمناطق هاي. نحن لما بنكون على ارض الواقع قويين وفي ناس ورانا قويين فنحن بنقوى اكثر. فانا يمكن هل ما راح احكي على الدعم ولا راح احكي على كذا ولا راح احكي كذا، انا راح احكي عن النقطة هاي لانه نحن لنا شرف نكون نحن بارضنا، نحن محتضنين الناس، ما نجي.